سلام تعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا زبايتنا ميديا أيوم بايتنا ميديا تأمنا وانا ونزخون حبريتان خورات تخطاتلتا بمغرب تنطف زلا ميديا أيام نشانلنا سبسكرايبر شيران لايكن بمقوارك تتاوعنا بخبرنا عدم نايز على تكوس زينا كامز سعب قريبا لهم كويناتي جمر الله قبل جنرال تقراي مقلاسهم بعفار زتسقع حيلن زقت أموافتنا بسقوط أنا بعبي عدن مقورات زتوقس حيل بالسقنا زملكت كونريل دمك أزودو تقاتل زبل كاب معراب تقراي استرخب سبر زينا جنرال ود وردا كم زوسنا زقلت زينا كبرات تخطاتلتنا نايزي أمنا كالوتن زرزر زينا نسمعكم هنا نمكتتالكم داقيمنا بخورنا عدم نشانلنا سبسكرايبر شيران لايك نايترسعون حجنا بزرزرام بتناي مجمريا زينا انتنجمر كاب مقال عبي بسرات تسامع علم كاب فلفلاتنا استرخب حبريتا كم زقلصو اب قداي سلطان جنرال ود وردا ماخلاي كوميتي تግራይን ካውንስል مخته تግራይን ተደጋጋሚ አኺባታት ክገብሩ ከም ዝጸንሑ ተፈሊጦም جنرال ود وردا بسلمو መንገዲ ስልጣናን ምርካብ ፈቃደኛ ከም ዘይነበረን አብይ አሕመድ ከናውሕል ወከም ዝደልን ክገለጽ ጸኒሕዮም يخون بر أبي أحمد أبز حج وان جنرال ود وردا بريزيدانت كزياوي محدار كوين خاصل كم زيدلن أبلع لتقراي أورنت بمخفاتن أب تقراي زول حيل بتأورنت بمقلاين أب عديس أبا زركبو ترأخت بالسجن زخون تجارو سلطان تقراي خرخبو كم زو السنة استرخب حبريتا يرد سلزد ما جنرال ود وردا بأبي أحمد زد لمرحي كم زيكون أيام في الفلاترات كيلوز قلت زلوم نزيز ترد جنرال ود وردا سلطان بسلمو من قد خركب مخان بيفا كم زقل هسأنا زرخونا يحبريتا يرد إذا كم زيلن هالو جنرال تقراي أبلع لتقراي أورنتي جمر كم زلو كم زقلص تحبيرهم كاف فلفلات ناس ترخب حبريتا كم زقلص جنرال مقبي أب مدرخ ترخيب بالسقنا بلع لحزب تقراي جنوسايد نمفص عمد اللوات كم زود أن حيلتاتو تأزازارات كلان خصبي كم زعززن كم زقلص تفليتهم جنرال مقبي هيلو وسيخو حزب تقراي فلالايات بسلمو من قد نخفتح كساب زا ساعات زياس عرتات يجبر تحلوكا دليت بالسقنا كنت أورنت مخانو إيو قليس زلهم بتماساسال منقد جنرال ود وردا ونن تخونت تورنت زي غار مخانا رقاقيسنا لنا كبل كم زقلص تحبيرهم جنرال ود وردا مثل علوت حلفت بوليس مقالاب زكايدو ذات حزب تግራይ ድምጽ ጥይት ክሰምዕ ከም ዘይደሊ አጸቢቅና ንረዳይና እዚ ስለ ዝኾነውን حزبنا بسلحتوا منقدي أب كندا نهالقا نسلام كنبل تعقستي مريضنا صنحنا عينا يخون مبر حاد إيركا متقعي كألن كم زبها نحنا زدلنا يون زتمننا ين كخونا يكألن بالسجنا زقودلو أصوار كساب زمالي أيو كساب حجي خزنق عقير وزلون بار سلام كم زيدلن قاطان مسحب تدالي كم زلونا رقاقيسنا لنا كبل كم زقلز اللهم تفليت جنرال ود وردا وسيخو كل حزب تግራይ بفلاي دما بوليس تግራይ بزلو درب حلافنت حزبو كاب صنتات نخكلا خالن تاريخو حلافنت نهواص اني تحساسب كبل نتم حلفت بوليس كتمام اغلى ممرح كم زحبهم زرخونا يحبريت يرد فلفلات كم زحبروا بامباسادر فرنساي بإثيوبيا استمرح وجل دبلوماسيات حبرات اوروبا اب منغ حوحات بالصقنا زتن خكير صعرتات كجبر كم زصنحن كاب اديس ابانا بمقاله توغعيزون مسبه سلطان تግራይ زتታት كم زغبرن تفريط الله اتلأخ وجل اوروبا مسبه سلطان بالصقنا ونزته زكايلن تخون بوغن بالصقنا زلو گنز تلمدا كايدا خم زخنا وعلى سلام بريتوريا تغبرون مقبار دليت كم زيبلون غليص الله سلازه دمات خغبر تصنح دردر زخنا يخون فرا كم زي فرا مشطراو فلفلات يገልጽ إذا كم زيلن حلو سراويت بالصقنا بخلت أنفتات بزح زلو سراويتنا بتግራይ يصقع كم زلو تحبيرم كاف فلفلاتنا استرخب حبريتا كم زقلصو أبي أحمد بأنفت سقوطا زنبر سراويتو كم زنقسقاسنا بتግራይ يصقعو كم زلون كاب تخواب استرخب حبريتا يردم أب جنبار سقوط حيل سلام تግራይ زبهال تلأخ بالصقنا زخنا حيل ونزلون تخون بالصقنا نتصار حزب تግራይ تلأخو زحز حيل سلام تبهيل زصوع حيل امرحنا مقتاو تلمحي زي سرح كم زلو تفليط الله كاوت هدراو فلفلاتنا استرخو حبريتا كم زقلصوت بسقوطا تسلفو زلو جزيف حيل بالصقنا وان علامونا بمأخل تግራይ عبي عدت حيشن مقتاو كم زخنا تفليط بتماساسال زينا بأنفت عفار زلو سراويت بالصقنا ون اب مقاله نمقتاو تلخو كم استوحابا ايو زقلق زلم بأنفت عفار زول حيل بالصقنا وعفار زول حيل درونن حيل أيرن تطايمن حيلታት تግራይ بمدخان بقليل ناب مقاله مقتاو زبل تلخو كم استوحابا تحبيرم
يخون امبر مقلاب زحج اوان بزمناو تصار درونات تحصيران نصلاتي اشخ خوينان كم تركب فلفلات يحبرم كابزه بتوسخ سراويت تግራይ ዘመናዊ ድሮናት ዝወነነ ስለ ዝኾነ ብልጽግና መቐለን መቆጻጸር ዘውጽአ ተልሚ ገና እንተ የተጀመረ ዝፈሸለ ከም ዝኾነን እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድ ብልጽግና ለን ዝበሎ በዝሕ ዘለዎ ሰራዊትን ከበርቲ ኣጽዋርን ዘሰለፈ እንትኸውን እዚ ዝኾነሉ ድማ ሰራዊት ኤርትራውን ሰራዊት ትግራይ ድጋፍ ክህብ ከኣት እዩ ዝብል እምነት ስለ ዘለዎ እየ ከብሎ እቶም ፍልፍላት ወሲኻም ይገልጽም ብልጽግና መቐለን መቆጻጸር ተልማውጽ ይሰርሕ ከም ዘሎ እንዳተጸብጸበ ዝርከብ እንትኾን ሓደ ወተሃደራዊ ተንተንቲ ድማ ሰራዊት ትግራይን ሰራዊት ኤርትራን መስመር ጅቡቲ አዲስ አበባ በመቆጻጸርነት መስመር በመዕጻውን ዕድመ ስልጣን ብልጽግና ምሕጻር ከም ዝኽእሉ እንዳገለጹ ይርከቦም ኣብ ዓፋር አንጻር ስርዓት ብልጽግና ብረታዊ ቃልሲ ዝጀመረን ብኤርትራ ዝሕገዝ ምዃኑ ዝነገረሉን ሓይሊ ዓፋር መስመር ጅቡቲ አዲስ አበባ ክዓጽው እየን ናበለን ብልጽግና እናፈራርሐ ከም ዝርከብ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ይረድ መስመር ጅቡቲ አዲስ አበባ ሰፊሕ በረኻታት ዝሽፍን ስለ ዝኾነ ብልጽግና ሰራዊት ኣዋፊሩ ክሕልዎ ከም ዘይኽእል ተዓማጽ ሓይሊ ኣብ ዘውጽኦ መግለጺ ሓቢሩ ኣላ ፍልፍላት ከም ዝሓበርዎ መስመር ጅቡቲ ኢትዮጵያን ሓደ ሰሙን ወይ ንኽልተ ሰሙን ተተዓጽዩ ኣብ ኢትዮጵያ ከቢድ ናዕበ ከም ዝፍጠረን ኣብ ልዕሊ ብልጽግና እውን መፈንቅለ መንግስቲ ናይ ምክያድ ዕድል ሰፊሕ ከም ዝኾነን ተገሊጹ ስለዚ ድማ ሰራዊት ትግራይ ሰራዊት ኤርትራን አንጻር ብልጽግና ዝንቀሳቐስ ዘሎ ዓማጽ ሓይሊ ዓፋርን ብሓባር በምዃን መስመር ጅቡቲ አዲስ አበባ ኣብ ዝጥዕሞም ቦታን ንመጥቃዕቲ ድሮን ዘይተጋለጸን ክዓጽውዎ ከም ዝኽእሉ እዩ ዝግለጽ ዘሎ እዚ ከም ዘለን ሃለወ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ሓድሽ ነገር ከም ዘሎን ኣብ ዝቐረባ መዓልትታት እውን ሰበር ዜና ከም ዝህሎን ተገሊጹ እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጾም ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዝነበሩ ጽንፈኛ ሓይልታት ነንባዕሎም ይተኸሱ ከም ዘለዉ ተሓቢሮም ዕጡቓት ገበነኛ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ክልተ ሊያቡስያ ብሓደ ሰሪኦምስ ክካፈል ይበኣሱ ከም ዝበሃል እዞም ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዓሪዶም ዝርከቡ ሓይልታት ብሓደ ኮይኖም ንብረት ተጋሩ ክወሩ ድሕረ ምጽናሕ ሕጂ ቁርጽ እዋን ምስ ኮነ ናብ ግንባር ተሰለፍ ኣይስለፍን ብዝብል ምኽንያት ነንባዕሎም ብረት ይማዘዙ ከም ዘለዉ ተፈሊጦም ነዚ ሲዕቡ ድማ ኣብ ማእኸለት ዝተኸፈተ ሕድሕድ ተኹስ ዝነበረ ገበነኛ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ወይ ሞይቱ ወይ ድማ ብኸቢድ ተወቂዑ ናብ ሕክምና ኣትዩ ከም ዝኾነ እዩ ዝግለጽ ዘሎ كان في ميديا أرم سوعة زخنة غازيطኛ መድሃኒየ ግደይ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ እቶም ብጾትዎ ብህይወት ከም ዝደልይዎ አብይ አሕመድ ዝኾነ ህጹጽ ጉዳይ እንተዘይሂብዎ ናብ ምዕራብ ትግራይ ከም ዘይኸይድን ኣብ አዲስ አበባ ከም ዝነበረን ገሊጽ መንባር ይፍለጥ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ምስነ ኮሎኔል ደመቀ ዘውዱ ሓላፊ ፖሊስ ምዕራብ ትግራይ ኮይኑ ዝሰርሕ ዝነበረ ሓላፊ ከም ዝተቐተለ ዝዝከር እዩ أمباركاس كبرات تخطاتلتنا زيناتات زعلت زيام يمثل نيرام أو قداي تجراي إرتران إثيوبيان كم أون هلوي معوالتات قرن أفريقيا بالزملكات تقوس معوالتات نخبات حقكم حدش تزخونكم سبسكرايبر مقبار سبسكرايبر زجبركم دما شيران لايكن بمقبار كتتابعنا بخبرنا عدم حدش زينان تلقى نوتيفيكيشن نخبات حقكم أون أتانا يدول ملكة كليك مقبار يترسعون سلام